إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمروا في الدرس ديال لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان ديال اللوغاريتم النيبيري. إذا ديجا صابنا دي فيديو. إذا افون دو فوار سيت فيديو il faut voir les autres vidéos. إذا نرجعوا لي فيديو اللي فاتوا باش نشوفوا نمشيو هذاك الشيء اونشيني، ماشي متابع. شفنا فيديو 1 فيديو 2 فيديو 3 حنا غاديين كنتبعوا باش ديال اللوغاريتم نيبيري نساليوها ان شاء الله. اوكي نساليوها. Alors, avant de faire l'exemple, إذا نهضروا شويه على لي ليميت. شنو هما لي ليميت؟ شنو هما النهايات؟ شنو هما النهايات اللي عندي في اللوغاريتم النيبيري؟ إذا هنا باش نساعدكم شويه في النهايات، إذا خاصك تخيل دائما اللوغاريتم النيبيري ان دو اكس غير ان دو اكس. إذا ناخذ الداله اف دو اكس هي ان دو اكس. ان دو اكس حنا عرفنا بان مجموعه التعريف ديالها، مجموعه التعريف ديال اف هي الحاجه اللي لاصقه في الالان خاصها تكون بوزيتيف. يعني شنو هي الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ هي اكس خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، اكس اكبر قطعا من الصفر. اذا اكس اكبر قطعا من الصفر، اذا مجموعه التعريف هي صفر بلس الانفيني. علاش ما دخلتش صفر؟ حيت اكبر قطعا من الصفر. اكس دوا اتر strictement supérieur à 0. strictement x كبر من 0. اوكي اذا x كبر من 0 اكبر قطعا من 0. اذا من 0 حتى بلس لانفيني. اوكي اذا هذه اول شيء عرفناه. وعرفنا بان المشتقه اف بريم دو اكس، المشتقه ديال ان دو اكس هي 1 على اكس. شفناها في الفيديو اللي فاتت. وبما ان اكس بوزيتيف، حيت اكس فين كاينه في 0 بلس لانفيني، اذا اكس بوزيتيف، بوزيتيف على بوزيتيف، واحد بوزيتيف، بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. الوغ اف بريم كيفاش دايره؟ بوزيتيف. اذا كي دايره اف داله اف بيسك اف بريم توجور بوزيتيف، الوغ اف راها كرواسونت. الوغ اف ان دو اكس راها كرواسونت. اذا حنا عرفنا بان اف الي توجور كرواسونت. علاش؟ حيت سا فونكسيون ديريفي اللي هي اف بريم دو اكس 1 سور اكس مالا اكبر من الصفر. quel que soit x appartient d de f. عرفنا كذلك كيلكو بوان، بعض الصور باش نتمكن نرسم. عرفنا بان الان ديال واحد كتساوي زيرو، وعرفنا الان ديال او كتساوي كذلك زيرو. صافي الان ديال او كتساوي زيرو، كتساوي حتى انا واحد. اوكي كتساوي واحد. اوكي اذا الان ديال واحد كتساوي زيرو. دابا اون تراس اكس y اون تراس لا فونكسيون ان. خاصك تكون حافظه التراس ديال الان، تكون حافظه باركور. الى ان دو اكس لا فونكسيون ان دو اكس، اما ان ديال 5 اكس ناقص واحد عندها اون اوتر تراس. 7 ناقص ان ديال اكس اس 2 ناقص 3 اكس زائد واحد. المهم نيمبورت كوا عندها اون اوتر تراس. ايتود واحده اخرى. دابا حنا كنهضروا على لا فونكسيون سامبل ان دو اكس. اوكي ان دو اكس. اذا عندي ان ديال واحد، نحطو ان ديال واحد هي واحد، ها جوج، ها ثلاثة، واحد جوج ثلاثة. صورة واحد بالدالة اف، حيت اف ديال واحد هي ان ديال واحد، وان ديال واحد هي شحال؟ هي زيرو. صورة واحد هي زيرو. اذا يدوز من هاد النقطة. اف ديال او خاصني كيلكو بوان باش نرسم. اف ديال او هي ان ديال او، وان ديال او هي شحال؟ هي واحد. اذا او هي 2.7. قلنا المره اللي فاتت او هي 2.7. صوره 2.7 هي هذه تقريبا. اذا هي النقطه هذه. الداله كي كتكون دايره عندي هاكا دايره، هي كرواسونت. شوف كي كرواسونت غادا وكتصاعد. اذا ممكن انك تستنتج من هذا الرسم، واخا هو النهايات هما اللي كنستنتجوا منها الرسم، ولكن حنايا باش نساعدكم في الحفظ. هذه هي طريقه المساعده ديال الحفظ فقط. اش كتلاحظ هنا؟ ملي كتقرب اكس لزيرو، شنو هي مجموعه التعريف؟ هي زيرو بلس لانفيني ديال ان دو اكس. شنو هما المحدات اللي هما واضحين؟ كاينه زيرو، ولكن واش زيرو كامله ولا غير زيرو ادغوات؟ غير زيرو ادغوات. يلا نشوفوا زيرو ادغوات. اذا ملي كتقرب اكس لزيرو ادغوات، ها هو اكس قرب لزيرو ادغوات، الصوره فين كتمشي؟ الصوره فين نازله؟ لا كورب ديالها فين نازل؟ لا كورب فين نازل؟ نازل لتحت، موان انفيني. اذا هادشي علاش عندي لا ليميت
ديال اش؟ ديال 1 دو اكس كون اكس طون فيغ زيرو بلس شحال كتساوي؟ كتساوي موان انفيني. اذا هذه اول نهايه غادي نحفظها هي هذه. عندي كذلك المحل الثاني هو بلس لانفيني. غنشوفوا اكس ملي كتقرب من بلس لانفيني هي اكس كتبعد، اكس كتكبر، 2 3 4 5 6 كتكبر. الصوره اش كيطرى ليها؟ لا كورب اش كيطرى ليها؟ لا كورب راه هي 1 دو اكس، لا كورب هو اف هو 1 دو اكس. لا كورب اش كيطرى ليه؟ كيبقى طالع تصاعدي كيمشي بلس لانفيني. اذا لا ليميت ديال 1 دو اكس ملي كتمشي اكس لبلس لانفيني كون اكس طون فيغ بلس لانفيني سي كوا؟ سي بلس لانفيني. ثاني نهايه غادي نحفظو صافي. ثاني نهايه. ثالث نهايه اش كتلاحظ؟ كتلاحظ بان سي دو اف واش كيمشي مع او اكس ولا كيمشي مع او ايكغيك. اذا كيمشي مع او اكس هو غادي مع او اكس، غادي وكيبعد عليه شيئا فشيئا، غادي وكيبعد عليه شي شويه، كيبان لك بحال متوازي مع او اكس، هو ماشي متوازي مع او اكس، غادي وكيبعد على او اكس بشويه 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 بشويه، غادي وكيبعد على او اكس، ولكن بالشوفه كيبان لك بحال متوازي وما متوازيش صافي، ما يمكنش يكون متوازي معاه. اذا هنا اش كنقولوا؟ كنقولوا بان سي دو اف ادمي بويسكو كيمشي مع او اكس ما كيمشيش مع او ايكغيك. عندك جوج الاشياء ولا ثلاثه الاشياء، سوا يمشي مع او اكس. شنو هما الاشياء اللي زاسامبطوط اللي كنتو شفتو ديال واحد الداله كيلكونك؟ كنهضر على داله كيلكونك. الا كانت سي دو اف بجوار بلس لافين، الا كانت سي دو اف كتمشي مع او اكس، هذيك الساعه شنو كنقولوا؟ كنقولوا بان هذه لا ليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني كتساوي زيرو. لا ليميت ديال اف دو اكس الداله الا قسمتي على اكس كون اكس طون فيغ، حيت حنا خدامين بجوار بلس لانفيني او فوازيناج دو بلس لانفيني، كون اكس طون فيغ بلس لانفيني شحال كتساوي زيرو. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه سي دو اف مع من غادي؟ هذا غادي مع او ايكغيك. هنا في هذه الحاله هذه اش كنقولوا؟ كنقولوا بان لا ليميت ديال اف دو اكس sur x quand x tend vers plus l'infini شحال كتساوي؟ كتساوي بلس لانفيني صافي. نورمالمون كتساوي لانفيني سوا بلس لانفيني سوا موان لانفيني، حيت كتمشي مع او ايكغيك في جميع الحالات. دابا انا ما كنعطيش الخاصيه هذا، كنهضر على هذا الرسم، حيت باش تمشي مع او ايكغيك سوا تمشي هكا بجوار بلس لانفيني سوا تنزل بجوار بلس لانفيني. دابا حنا خدامين في هاد الجهه، ما خدامينش في هاد الجهه. اوكي دابا حنا بويسك طالعين الفوق، طالع الفوق، الوغ لا ليميت ديال اكس على اكس كون اكس طون بلس لانفيني شحال كتساوي؟ بلس لانفيني. سوا تمشي ماشي مع او اكس، سي دو اف ما يمشيش مع او ايكغيك وما يمشيش عاوتاني مع او اكس، يمشي مع مستقيم مائل، واحد المستقيم كيلكونك، مستقيم اخر مائل، ما يمشيش مع المستقيم الافقي اللي هو او اكس. هنا شنو غادي نقولوا في هاد الحاله؟ سي دو اف ادمي اون برانش بارابوليك au voisinage de plus l'infini de direction. شنو هي لا ديريكسيون ديالو؟ شنو الاتجاه ديالو؟ هو او اكس. عاوتاني سي دو اف هنا في هذه الحاله هذه سي دو اف ادمي اون برانش بارابوليك، يعني سي دو اف يقبل فرع شلجمي بجوار بلس لانفيني، ديما حنا خدامين بجوار بلس لانفيني. سي دو اف ادمي اون برانش بارابوليك au voisinage de plus l'infini de direction. شنو هي لا ديريكسيون ديالو؟ مع شنو هو الاتجاه ديالو؟ سي او ايكغيك. يقد يكون عندي انايا ما هذه ما هذه، ماشي او اكس ماشي او ايكغيك، ماشي محور افقي ماشي محور عمودي، يقد يكون عندي داير بحال هكا مستقيم اخر مائل، واحد مستقيم مائل، هذا مستقيم مائل، سي دو اف غادي معاه، سي دو اف غادي معاه. شوف ديما غادي وكيبعد، كيبان لك بحال متوازي، كيبقى غادي مع متوازي ولا غادي وكيبعد عليه شيئا فشيئا. اذا هنا شنو غادي يكون عندي؟ هنا في هذه الحالات هنا كتكون عندي حاله اخرى، هنا تكون عندي جوج نهايات. اوكي تكون عندي الليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. نورمالمون خاصني ندير لكم التفصيل ديال هاد
خاصها ديال هاد الحاله هادي ديال لي زاسيمبتوت. اذا الليميت ديال اف دو اكس على اكس ما كتخرجش ليا زيرو، حيت كون خرجت زيرو اف دو اكس على اكس فون اكس طون فيغ بلوس لانفيني خاصني نكون في هاد الحاله ما غاديش تخرج ليا بلوس لانفيني، غتخرج واحد العدد خرج لي واحد العدد من غير زيرو ومن غير بلوس لانفيني. عاد نمشي نحسب لا ليميت ديال اف دو اكس ناقص هاد العدد مضروبه في اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. شنو غتخرج؟ غتخرج لينا لانفيني، سوا بلوس لانفيني سوا موان لانفيني. كيكونوا عندي جوج النهايات. هنا كنقول بان السي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك، توجور برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلوس لانفيني، حيت حنا كنرسمو بجوار بلوس لانفيني. دو ديريكسيون ماشي لاكس او اكس ماشي لاكس او يغريك، كنقولوا دو ديريكسيون لا دروات d'équation, la droite, qu'est-ce qu'on a dit l'équation bientôt? La droite d'équation telle. Ok? Ça fait? Et donc, on va غادي ندير واحد لا فيديو سبيسيال لي اسيمبتوت اي لي برونش بارابوليك. اوكي دابا حنا في اين حاله هنا؟ حنا في حاله سي دو اف. هنا اف كيفاش غادا مع او اكس. اذا اين حاله حنا في هذه الحاله هذه، يعني اف دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني شحال كتساوي؟ زيرو. شكون هي اف دو اكس هنا؟ هي الان دو اكس. اذا شنو هي لا ليميت الثالثه؟ لا ليميت ديال الان دو اكس هي اف دو اكس سور اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني شحال كتساوي؟ زيرو. بقنا على هاد العلاقه بيسكو هنا سي دو اف يبان انه غادي مع او اكس. اذا هذه النهايه الاولى، النهايه الثانيه، النهايه الثالثه. انوتي وانا شرحت لكم منين جات من لاكوف. اوكي باش يتم لاكوف مهم كنساعدكم انديريكتومون بالحفظ. راه تخيل غير لاكورب تكون حافظ لاكورب كيفاش داير. انت عقلتي على ثلاثه النهايات اللي كنتي فاهم في الدوام. اكس ملي كتقرب ل 0 بلس لاكورب كينزل، اذا ليميت في موان لانفيني. اكس ملي كتقرب لبلس لانفيني لاكورب كيبقى طالع لبلس لانفيني، اذا لا ليميت ديال ان دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. لا كورب غادا مع او اكس، اذا هذا فرع شجاني، اذا هذا برونش بارابوليك، اذا لا ليميت ديال ان دو اكس سور اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ايكال ا زيرو. ما يمكنش تكون ايكال بلس لانفيني، سينون ان دو اكس خاصها تكون طالعه مع او يكغيك. ما يمكنش تكون كتساوي عدد، اذا سينون غتمشي مع او اكس غتمشي مع واحد المستقيم مائل. خاصك تكون حافظ شويه لي زاسيمبتوت و لي برونش بارابوليك. اذا فوالا 3 ديال لي ليميت. كاينه اون اوتر ليميت. شنو هي لا ليميت؟ نزيدو الليميت بويسكو كتبت الليميت، نزيد الليميت كاملين. هكا نزيد لا ليميت، نزيد 2 ليميت ديال اكس ان دو اكس كون اكس طون فيغ 0. لا ليميت ديال اكس ان دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بلس بطبيعه الحال. اوكي سي 0، هنا كنديرو اغلبيه 0. La limite quand x tend vers 0 de x1 de x, c'est 0. Ça, c'est 0. والنهاية الأخرى هي لا ليميت ديال x ماشي غير x بوحدها. تقدر تكون عندي حتى x، تقدر تكون عندي حتى x أس n مضروبة في 1 دو x. Quand x tend vers 0, c'est 0 aussi. يعني لا ليميت ديال x أس 2 في 1 دو x هي 0. لا ليميت ديال اكس أس 3 ان دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بطبيعة الحال، ماشي كون اكس طون فيغ شي حاجة أخرى، كون اكس طون فيغ 0 أوبليغاتوار. لا ليميت ديال اكس أس ان دو اكس إيكال 0 كون اكس طون فيغ 0 بطبيعة الحال. وكذلك عندي لا ليميت ديال ان دو اكس سور اكس أس ان كون اكس طون فيغ لاش بلوس لانفيني إيكال ا كوا؟ إيكال ا زيرو. ما السد النهايات ما عندك ما تحفظ. لا ليميت ديال ان دو اكس سور اكس كون اكس شرحنا قبيله بنينا نحفظوها حيت الفرع شرجمي يجي جوا بلس لانفينيتي هو محور افاصيل. هنا عندي ان دو اكس ماشي غير على اكس، تقدر تقول ان دو اكس على اكس أس ان بصفه عامه. هذه يعني اكس أس 1 خدامه ليا هاد النهايه، حتى الا كانت عندي اكس أس 2 اكس أس 3 اكس أس 4 اكس أس 5 ماشي مشكل. La limite de n de x sur x ou n, quel que soit n, appartient à grand n.
كذلك هذه quel que soit n appartient à grand n. ثالث عندي لا ليميت ديال x fois ln de x. لا ضربت x fois ln de x. quand x tend vers 0 0 شحال كتساوي 0. هذه x أس 1 واخا تكون حتى x أس 2 ولا x أس 3 ولا x أس 4 ولا x أس 5 سهل. x أس n fois ln de x بصفة عامة quand x tend vers 0 égale à quoi égale à 0. إذا شحال من نهاية صوبنا دابا حاليا à savoir à mémoriser 1 2 3 4 5 6 نهايات à prendre par cœur نكون حافظهم في النهايات ديال اللوغاريتم نيبيري. مازال جوج ديال النهايات غادي نقول لكم في لا فيديو بروشان حيت دابا غادي نصاوبوا ان شاء الله ليكزومبل هذا. اذا حفظوا معايا شويه النهايات خذ ورقه ستيلو كتكتب النهايات ديال اللوغاريتم نيبيري هما اللي كيساعدوك تخدم باي نهايه. صافي متفقين؟ اوكي اذا فوالا اذا اون افاس باش نكونطامينيو هاد ليكزومبل اللي عندي تما. اذا جيسبر تكونوا خديتوا لي نوت باش هادشي حيت هادشي هو السلاح باش كتخدم التمارين. اذا ليكزومبل كيقول لي عطاني واحد لا فونكسيون اف x moins ln de x étudier la fonction معنى étudier يعني étudier et tracer étudier la fonction f puis on la trace sur un repère orthonormé OIJ. اذا étudier يعني غادي نديروا لها كلشي مجموعه التعريف لي ليميت لا تاب دو فارياسيون فوالا هذا الشيء اللي كاين و لا تاب دو فارياسيون puis on trace. اوكي اذا اول حاجه l'ensemble de définition. شنو يعني تما عندي ln de x. شنو الحاجه اللي لاصقه في ln de x هي x. الحاجه اللي لاصقه في ln de x نكتب هنا لا فونكسيون الحاجه اللي لاصقه في ln الحاجه اللي لاصقه في اللوغاريتم نيبيري ln لوغاريتم نيبيري الحاجه اللي لاصقه في ln هي x. اذا x خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف x اكبر قطعه من صفر. اذا هي r بلس ايطوال. اذا ندير f سي كوا سي 0 سي 0 بلس لافين. علاش؟ حيت الحاجه اللي لاصقه في ln هي x اكبر قطعه من الصفر. شنو هي x اكبر قطعه من الصفر؟ خاصها x خاصها تكون اكبر قطعا strictement supérieur à 0 alors c'est 0 plus l'infini. voilà c'est l'ensemble de définition. شنو هما المحدات؟ كاينه 0 ماشي 0 كامله حيت 0 ما داخلاش كاينه 0 بلس وكاينه بلس لانفيني. ماشي نشوفوا 0 بلس ماشي نشوفوا بلس لانفيني نشوفوا لي ليميت في هاد البلاصه هذا. اذا الليميت ديال f de x quand x tend vers 0 plus 0 plus égale c'est la limite quand x tend vers 0 plus ديال ln de x اللي هي شكون x ناقص ln de x x ناقص ln de x. voilà on remplace إذا x باش نرمبلاسيها ب 0 c'est 0 ça c'est 0 ça c'est 0 حيت x tend vers 0 وهذه شحال ln de x كامله شحال شفناها لا ليميت ديال ln de x quand x tend vers 0 plus غير ln de x بلا الموان خلي الموان نساه ln de x quand x tend vers 0 plus c'est moins l'infini. اذا فينالمون شحال تعطيني 0 moins l'infini. c'est quoi c'est plus l'infini حيت الموان مع الموان c'est plus l'infini. ولكن ما نبقاش ندير هاد الاسهم هادشي هاد الاسهم هادو اللي كندير هكا غير باش كنشرح ما نديروهمش صافي. خاصني نرجع للسطر كار ونصاوب كل وحده بوحديتها. كار لا ليميت ديال x بوحدها quand x tend vers 0 plus c'est 0 et limite ديال ln de x quand x tend vers 0 plus c'est moins l'infini. هادشي اللي كتبتو هكا كتبتو مقاد راه اوبليغاتوار ما تكتب هادشي اوبليغاتوار لا جوستيفيكاسيون. الا ما درتيش لا جوستيفيكاسيون في ليكزامان ناسيونال راه كتعتبر لك النص ديال النقطه. الا كانت عليها نقطه تعطيك نص. اوكي ديما منين جبتيها تكتب لي بلوس لانفيني يقول لك منين جبتيها. ثاني شيء النهايه الثانيه غنمشي نحسب ليميت هاد المره في بلوس لانفيني لا ليميت دو اف دو x quand x tend vers plus l'infini
سي لا ليميت كون اكس طون فير شي حتى كنكتب اف دو اكس ساعات كنمشي كنعوض اف دو اكس شكون هي اكس ناقص ان دو اكس حيت لورغانيزاسيون ناقص ان دو اكس اللي كتساوي يلا نمشي ندير التعويض الاولي التعويض الاول اذا هاد اكس هذا غنعوضو باش بلوس لانفيني ان دو اكس هادي شنو تعطيني اكس طون فير بلوس لانفيني ان دو اكس لا ليميت ديال ان دو اكس كون اكس طون فير بلوس لانفيني نهايه اعتياديه نهايه شفناها هي شحال خرجت قبيله كتبناها سي بلوس لانفيني هادي شنو عطاتني فينالمون بلوس l'infini moins مع plus c'est moins plus l'infini moins l'infini plus l'infini moins l'infini forme indéterminée c'est une forme indéterminée plus l'infini moins l'infini c'est une forme indéterminée كتبوها كتبوها comme note هادي كتبوها comme note plus l'infini moins l'infini forme indéterminée خاصك تكون حافظ لي فورم indéterminée في النهايات l'infini مقسوم على l'infini forme indéterminée يعني بلوس لانفيني على بلوس لانفيني ولا موان لانفيني على موان لانفيني ولا بلوس لانفيني على موان لانفيني ولا موان لانفيني على بلوس لانفيني لانفيني على لانفيني بصفه عامه فورم انديترميني بلوس لانفيني الا جمعتيها مع لانفيني فورم انديترميني زيرو على زيرو فورم انديترميني اوكي لانفيني ملي كنكتب لانفيني يعني بلوس لانفيني ولا موان لانفيني لانفيني مضروبه بزيرو فورم انديترميني عدد مقسوم على زيرو بالضبط فورم انديترميني علاش قلت زيرو بالضبط حيت العدد مقسوم على زيرو بلس هذيك الساعه على حسب العدد الا كان عدد بوزيتيف مقسوم على زيرو بلس سي بلوس لانفيني ماشي فورم انديترميني عدد بوزيتيف مقسوم على زيرو موان سي موان لانفيني عدد نيجاتيف مقسوم على زيرو بلس سي موان لانفيني عدد نيجاتيف مقسوم على زيرو موان سي بلوس لانفيني عدد على زيرو بلس ولا زيرو موان كتعطيك لانفيني سير شوف الاشاره ديال العدد وشوف الاشاره ديال الزيرو الزائد على الزائد راه زائد الزائد على الناقص راه ناقص الناقص على الناقص راه زائد اوكي المهم العدد على زيرو بلس ولا على زيرو موان سي لانفيني وسير شوف الاشارات ديال البسط والمقام اوكي اذا هادو الاشكال غير محدده لي فورم انديترميني اللي عندنا اذا ما نسيتش شي شكل جو بونس فوالا 0 sur 0 c'est très bien عدد على زيرو فوالا سي اوكي اذا هنا عندي بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديترميني اذا هادو ما عندنا بهم غير شنو غادي كيفاش نفكر بلا ما نكتب ما تبقاش تبياجي راسك بلا ما تبقى دير وي بلوس لانفيني موان لانفيني هنا وتكتب حداها فورم انديترميني وعاد ترجع للسطر هنا وخاصك تجوستيفي علاش لقيتي لا فورم انديترميني كار لا ليميت دو اكس سي بلوس لانفيني ولا ليميت دو ان دو اكس سي بلوس لانفيني فوالا بلوس لانفيني موان خاصك تكتب علاش درتي لا فورم انديترميني اللهم ما نكتبش انا ديك لا فورم انديترميني كون ذكي في الامتحان الوطني كون ذكي ما تكتبش في لا فورم انديترميني ما تكتبهاش صافي هادشي كتكون انت غير بالقلم هادي في الاخر نسحب بالقلم شنو تقدر دير كيفاش تجاوز دابا ديك لا فورم انديترميني يعني كيفاش نتجاوزوا ديك لا فورم انديترميني بطبيعه الحال انا فاش غتفكر في النهايات اللي عندك ديال الان اللي بجوار بلوس لانفيني كاينه نهايه اخرى هي النهايه ديال ان دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني كتساوي زيرو اللي كتبت لكم قبيله ما بقاش نعاود نكتبها نهايه ديال ان دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني اذا ديما تفكر شكون اللي غادي يساعدك كيفاش تحل النهايه ديالك تفكرش النهايات اللي عندك بجوار بلوس لانفيني شكون النهايه اللي بجوار بلوس لانفيني هي ان دو اكس على اكس اذا انا عندي ان دو اكس باش تولي عندي على اكس نعمل اكس اذا تولي عندي هنا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني نبقى نعمل باكس هادو بجوج نعمل باكس الا عملتي باكس شنو تبقى من هذا تبقى من واحد ناقص وهذا شنو تبقى منه ان دو اكس على اكس حيت انت نشرتي اكس في واحد هي اكس اكس مضروبه في ان دو اكس على اكس اكس مشات بقات لي ان دو اكس دابا دير تعويض اخر شنو عطاتني هادي بلوس لانفيني عوض اكس بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني وهادي كلها ان دو اكس على اكس طون اكس طون فيغ بلوس لانفيني سي زيرو نهايه اعتياديه اذا شنو عطاتني فينالمون حسب لي بين الاقواس من الوالد واحد ناقص زيرو هادي هي زيرو واحد ناقص زيرو هي واحد هذا واحد كله واحد مضروب هذا الضرب واحد مضروبه في بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني الوغ سي بلوس لانفيني كتبها بحال هكا سي الوغ ايكال
بلس لانفيني. انا كتبت الحل، ولكن كنرجع للسطر كندير كار باسكو كار شنو عندي حاجه. هادشي اللي درت بالفلاش كنكتبو، هادشي اللي كتبت بالفلاش كنكتبو. الليميت ديال اكس هي بلس لانفيني، quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini, et quoi limite ديال ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini c'est 0. هادشي اللي درتو انا بالقلم، هادشي اللي كتبتو بالقلم كنكتبو، كندير لا جوستيفيكاسيون ديالو. اذا انا درت لي دو ليميت، فوالا لقينا الليميت ديال اف دو اكس اون اكس طون فيغ زيرو، شحال لقينا؟ سي بلس لانفيني. لقينا كذلك لا ليميت دو اف دو اكس اون اكس طون فيغ بلس لانفيني سي كوا؟ سي بلس لانفيني. اذا هكا صوبنا النهايات ديال الداله ديالها. دابا هاد النهايات خاصك دير لهم تأويل هندسي. التأويل الهندسي ديال هاد النهايات شنو هو؟ ممكن دابا نمسح هذاك ليكزارسيس. صح حنا كتبنا لا فونكسيون اف ديالنا هي هادي، دابا اون اي اون تران دو فير ليتود ديال لا فونكسيون، خاصنا نرسموها. اوكي خاصنا نرسموها ونرسموها في واحد لو ريبير. هادشي اللي دار لي انا. نمسحو هاد البلاصه هادي. الوغ دابا شنو خاصنا نديرو لي زانتربريتاسيون. شنو هما لي زانتربريتاسيون غرافيك؟ اسيمبتوت ولا اسيمبتوت ولا برونش بارابوليك. اذا النهايات ملي كتجيب المقاربات كتجيبهم من النهايات. اذا دابا شنو هما النهايات اللي عندي الليميت، لقينا الليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بلس، شحال لقينا كتساوي بلس لانفيني. شنو هي القاعده اللي غادي نستعملو؟ النهايه ديال واحد الداله في واحد العدد كتساوي لانفيني، في واحد العدد كتساوي لانفيني. شنو غنديرو؟ نكتبها لكم هنا. ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ ا، واحد العدد، عدد كالكونك كتبت انا غير اكس طون فيغ عطاتني لانفيني. ما معنى لانفيني؟ سوا بلس لانفيني سوا موان لانفيني. ملي تشوفني كتبت لانفيني يعني سوا بلس لانفيني ولا موان لانفيني، خدامين ليهم بجوج. هاد القاعده اللي غادي نكتبو خدامين ليهم بجوج. هادي شنو غادي نقولو علاه؟ غنقولو بان سي دو اف شنو عنده؟ ادمي ان اسيمبتوت عنده واحد المقارب. كي داير هاد المقارب؟ فيرتيكال، عنده واحد المقارب عمودي فيرتيكال ديكواسيون. شنو هي ليكواسيون ديالتو؟ شنو هي ليكواسيون ديال المقارب؟ شنو النوع ديال المقارب اللي عندنا؟ مقارب عمودي. شنو المعادله ديالتو؟ ديكواسيون اكس، هاد اكس هادي اكس تساوي يلا نجاوبو هنا. اكس طون فيغ هو 0 هنا، شحال عطاتني؟ لانفيني هو بلس لانفيني. اذا سي دو اف ادمي كوا اون ولا ان اسيمبتوت vertical d'équation. إذا شنو هي l'équation ديالتو؟ x تساوي 0. صافي متفقين؟ x تساوي 0. شكون هو x تساوي 0؟ الاسيمبتوت اللي هو شكون هو المستقيم اللي عنده x تساوي 0؟ يعني غادي تاخذ لو روبير وتقلب على x فين كاينه 0. x فين هو x كتساوي 0. الا خديتي ما كنبغيش نكتب بزاف. الا خديتي مثلا هذا هو لاكس دي زيكس، الا بغيتي المستقيم العمودي اللي عنده المعادله x تساوي 1، غتقلب على x تساوي 1. مثلا هي x تساوي 1 وغادي دوز المستقيم العمودي منه. x تساوي ناقص 2، ها x هادي ناقص 2، دوز المستقيم العمودي منه. x تساوي 0، فين هي 0 هنا؟ 0 هو هذا، مي غادي نبغي ندوز المستقيم العمودي. فاش غادي طيح؟ انا ندوز المستقيم العمودي، غادي نطيح في لاكس لاكس ديزوردوني، نطيح في المحور الاراتيب. اذا اكس تساوي 0 راه هو لاكس ديزوردوني او ايكغيك. صافي حاله خاصه هنا او ايكغيك. دابا نشوفوا الحاجه الثانيه، هذه لا ليميت الاولانيه اللي حسبنا. لقينا لانتربريتاسيون غرافيك، كاين واحد المقارب عمودي.
دابا نمشيو نشوفوا لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. عطاتني شحال؟ عطاتني بلس لانفيني. انا ندير اي اون ا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني. اذا هنا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني هاد المره. اكس طونفير لانفيني عطاتني لانفيني. شنو نمشيو نديرو؟ اكس طونفير لانفيني عطاتني لانفيني. اذا هذه القاعده الاولى ريغل 1. بيد ما نمشي ندير لكم فيديو سبيسيال ديال لي اسيمبتوت و لي برونش بارابوليك. ريغل 2. شنو هي لا ريغل 2؟ لا ريغل 2 الا كانت عندك لا ليميت نذكروا بها. الا كانت عندك لا ليميت ديال اف دو اكس نخدموا حنا بجوار بلس لانفيني. بجوار بلس لانفيني نفس الشيء بجوار مون لانفيني صافي نفس ليتود بجوار كلشي بجوار بلس لانفيني. لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني عطاتني لانفيني. لا ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني عطاتني لانفيني. اوكي شنو كنمشيو كنحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. اوكي لا ليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. حسبت اف دو اكس بوحدها لا ليميت ديالها كون اكس طونفير بلس لانفيني عطاتني لانفيني سوا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. كنمشي كنحسب لا ليميت في نفس الجوار بنفس الفوازيناج. لا ليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني على حساب الا عطاتني كيف ما قلت لكم قبيله زيرو راه غادي نقولوا عندنا اون برونش بارا حيت اف دو اكس على اكس هي اللي كتبت قبيله باش كنت كنشرح في اللوغاريتم في الاول. اف دو اكس على اكس الا عطاتني زيرو راه برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلس لانفيني. او فوازيناج دو بلس برونش بارابوليك هي فرع شال جانبي. الوغ راه سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك au voisinage de plus l'infini de direction OX, de direction محور الأفاصيل. إلا عطاتني هنا l'infini, soit plus l'infini ou moins l'infini. Alors C de F admet une branche parabolique au voisinage de plus l'infini de direction OY. إلا عطاتني A عدد ماشي plus l'infini ماشي moins l'infini ماشي l'infini وماشي زيرو. عطاتني عدد A من غير زيرو ومن غير l'infini كنمشي كنحسب نهاية أخرى. ليميت ديال F de X ناقص AX. اوكي اذا غادي نشوفوا على حساب. المهم هنا غادي ندير بويسكو كاينين بزاف الحالات غندير هنا سوا زيرو سوا لانفيني سوا عدد ا نسميه ا. هذه راه عندها التحليل ديالها سهل. سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلس لانفيني دو ديريكسيون او اكس. هذه عندي التحليل ديالها سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك دو او فوازيناج دو بلس لانفيني دو ديريكسيون او ايغريك. خاصني نمشي نحسب نهايه اخرى. انا ندير لك هذه نهايه اخرى. شنو هي النهايه؟ ليميت ديال اف دو اكس ناقص ا اكس مضروبه في اكس دائما في نفس الفواجيناج اكس طونفير بلس لانفيني. هنا عندي جوج الحالات سواء تكون كتساوي هذه سواء تكون كتساوي واحد عدد بي. هذيك الساعه غادي نقول بان السي دو اف ادمي اسيمبتوت مقارب ماشي برونش بارابوليك. اسيمبتوت مائل مقارب مائل. شنو المعادله ديالته؟ إيكغيك تساوي هاد ا اللي خرجتني هنا ا اكس بلس بي. هذه معادله مستقيم ا اكس بلس بي. إيكغيك تساوي ا اكس بلس بي. وممكن تخرج ليا لانفيني. لا خرجت لانفيني هنا غادي نقول بان سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك au voisinage de plus l'infini de direction la droite d'équation y تساوي ax. صافي ax. المهم غادي نصور واحد لا فيديو سبيسيال غادي نسميها étude des branches et les asymptotes d'une fonction. صافي غادي ندير فيها هاد الحالات كاملين ونصور الخطط كامله ونشرحها. اوكي اذا هنا نمشي عندي ليميت ديال اف اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. هاي ليميت ديال اف اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني عطاتني لانفيني. شنو نمشي نحسب اف دو اكس على اكس. اذا الوغ ليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني كون اكس طونفير بلس لانفيني شحال كتساوي؟ اذا سي لا ليميت
c'est la limite quand x tend vers plus l'infini. De شنو هي f de x؟ f de x هي x ناقص ln de x. x ناقص ln de x على x. Égal. نفرق هذه limite quand x tend vers plus l'infini. x على x ناقص ln de x على x. فرقت x على x ناقص ln de x على x. Égal. La limite quand x tend vers plus x على x هي 1 ناقص ln de x على x تبقى. شحال كتساوي هذه فينالمون؟ ليميت ديال ان دو اكس على اكس كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني، نهايه اعتياديه من ضمن هذوك النهايات السته اللي عطيتكم. ان دو اكس على اكس كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني هي زيرو. اذا واحد ناقص هذه راه هي كتساوي واحد ناقص زيرو اللي كتساوي واحد. كار كوا؟ كار ليميت ديال ان دو اكس على اكس كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني سي كوا؟ سي زيرو. طحنا فاش؟ طحنا في هذه، طحنا في ليميت ديال اف دي اكس على اكس كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني. شحال عطاتني؟ ما عطاتنيش زيرو، عطاتني واحد. ما عطاتنيش زيرو، ما عطاتنيش لانفيني، عطاتني عدد ا. شنو نمشي نحسب؟ ليميت ديال اف دو اكس ناقص ا اكس. انسي ليميت ديال اف دو اكس ناقص كون اكس تون فيغ لاش؟ كون اكس دائما نفس الفاجينال، اكس تون فيغ بلوس لانفيني. ديما حنا خدامين بجواب بلوس لانفيني. ناقص ا اكس ناقص ا اكس. شحال هو ا؟ ا هو واحد، يعني واحد اكس. واحد اكس راه هي اكس. إذا اللي كتساوي ليميت كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني. نعوض اف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ راه هي هذيك اللي عندي تما، اكس ناقص ان دو اكس. هذه اف دو اكس اللي كتبت ناقص اكس. إذا اللي كتساوي ليميت كون x tend vers plus l'infini. x مع ناقص x مشات بقات لي ناقص ان دو x. فوالا الليميت ديال ان دو x بوحدها هي شحال؟ كون x tend vers plus l'infini. نهايه اعتياديه غير ان دو x بوحدها، غير ان دو x. ان دو x كون x tend vers plus l'infini هي موان لانفيني. موان لانفيني مع الموان او موان كاين هنا سي بلوس لانفيني. قد دير لا جوستيفيكاسيون كار ليميت ديال n de x quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini. إذا عطاتني لانفيني ليميت ديال f de x ناقص ax. f de x ناقص ax شنو عطاتني؟ عطاتني لانفيني، عطاتني بلوس لانفيني. شنو التأويل؟ شنو التأويل الهندسي؟ لانتربريتاسيون غرافيك. شنو قلت لكم؟ سي دو اف ادمي كوا؟ C de f, alors, شوف دابا هادي شحال طويله شي شويه لانتربريتاسيون. Alors C de f, بالو admet une branche parabolique. C de f admet une branche parabolique. Une branche. خاصك تكون حافظ لي برونش صافي هادشي اللي كاين. Une branche parabolique فرع شجري fine au voisinage. Au voisinage de quoi? خدامين حنا إلى جهة au voisinage de plus l'infini. حنا خدامين بجواب plus l'infini. كاع لي ليميت بجواب plus l'infini. Au voisinage de plus l'infini. شنو هي لا ديريكسيون ديالو؟ دو ديريكسيون. يعني هاد الفرع الشجري عندو لا ديريكسيون دائما. دو ديريكسيون لا droite d'équation. عندو واحد لا ديريكسيون لا droite d'équation. شنو هي ليكواسيون ديالها؟ نمسح شي شويه، خصني نمسح، خصني نعقل على هادو. لا ليميت بزيرو خرجت بلوس لانفيني. حتى شي غادي نكتبو في الجدول ديال التغيرات. لا ليميت بزيرو عطاتني بلوس لانفيني، ولا ليميت بلوس لانفيني عطاتني بلوس لانفيني. بجوج عطوني بلوس لانفيني. إذا ديكواسيون شنو هي ليكواسيون؟ y تساوي ax. شحال هي a؟ شحال خرجت لنا a؟ هي واحد، هي النهاية الثانية واحد. واحد اكس اللي هي اكس. y تساوي اكس. إذا نمشيو نشوفو لا فونكسيون ديريفي. لا فونكسيون ديريفي اف ام دو اكس. إذا كيلكو سوا اكس ابارتيان مجموعة التعريف اللي هي زيرو بلوس لانفيني
اف بريم دو اكس شحال كتساوي؟ بين قوسين شكون هي اف؟ هي اكس ناقص الان دو اكس بريم. شنو هو الاشتقاق ديال اكس؟ هو واحد ناقص الاشتقاق ديال الان دو اكس هي 1 سور اكس. ندير توحيد المقام حيت خاصني ندير توحيد المقام. واحد في اكس هي اكس ناقص واحد في واحد هي واحد مقسومة على اكس. إذا هذه هي اف بريم دو اكس. شنو هي الحاجة اللي موجبة؟ هي اف بريم دو اكس هي هذيك. دابا خاصني نمشي ندرس الإشارة ديالها باش نعرفوا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت الدالة اف. إذا اف بريم دو اكس هي اكس ناقص واحد على اكس. اش كتلاحظ؟ حنا فين خدامين شنو مجموعة التعريف؟ ديما هنا دابا مجموعة التعريف، مجموعة التعريف هي 0 بلس لانفيني. كي داير المقام؟ المقام هو اكس. اكس فين كاين اصلا؟ اكس كاينه في 0 بلس لانفيني. اذا كي داير المقام اكس بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، اذا اف بريم دو اكس كتكتب على بسط على مقام، كتكتب على شكل بسط على مقام. المقام متاكد منه بوزيتيف حيت اكس، و اكس كاينه فين؟ في 0 بلس لانفيني. اذا شنو هي الاشاره ديال اف بريم دو اكس؟ الو اف بريم دو اكس الاشاره ديالها هي اشاره اكس ناقص واحد، حيت هذا المقام اكس توجور بوزيتيف. نكتبوها. إذا puisque x, le maqam x appartient à 0 plus l'infini, alors quoi? Le signe de الطباشير كنحاول نسالي واحد الطباشيره تعدينا قربوا يساليو. alors le signe de quoi? Le signe de f' de x et le signe ou la dépend du signe أو نكتبوا دائما الجملة يتعلق dépend du signe de x-1 اللي هي كاينة في الوسط. نرجع للسطر. أي حاجة كنبغي يعني دابا نمشي ندرس الإشارة ديال x-1 راني درت الإشارة ديال f' de x حتى عندهم نفس الإشارة. أي حاجة نمشي ندرس الإشارة ديال x ناقص واحد. أي حاجة كنبغيو ندرسو الإشارة ديالها كنحلوها كمعادلة x ناقص واحد كتساوي 0. يعني اكس هذه معادله بسيطه، يعني اكس كتساوي واحد. دابا ندير لا طاب دو سين. درنا في اكس مجموعه التعريف من 0 حتى بلس لانفيني. هنا ندير اف بريم دو اكس. اف بريم دو اكس هي اكس هي اكس موان زان، عندهم نفس الاشاره. يعني انا كنحبد نحط هنا اف بريم دو اكس بلا ما نحط اكس موان زان. دابا راه اشاره اكس موان زان هي إشارة اف بريم دو اكس هي. دابا هنا تخيل راسك انت راه محطوطة اكس موان زان هي اللي محطوطة هنا، حدودية من الدرجة الأولى. إذا شنو الحلول ديالها؟ الحلول اللي لقيناها هي واحد، الحل ديالها يعني هنا ندير 0. وهنا اف بريم دو اكس واش معرفة دالة كاملة سواء اف سواء اف بريم، واش معرفة بزيرو؟ ما معرفاش بزيرو، كندير جوج شرطات. شنو ندير هنا؟ هنا شنو عندي هنا؟ هنا إشارة من هذه؟ إشارة حدودية من الدرجة الأولى. كنديرو هنا قبل الحل ديالها عكس إشارة أ، وهنا إشارة أ عكس إشارة أ. شحال هو إشارة أ؟ العدد اللي مضروب في إكس هو واحد، العدد اللي مضروب في إكس واحد بوزيتيف، عكس إشارته نيجاتيف. وهنا كندير إشارة أ سي بلوس. إذا ممكن نستنتج اف دو إكس اف دو اكس، اف غير معرفة بزيرو دائما، اف نيجاتيف، اف بريم نيجاتيف الوغ اف ديكرواسونت، اف بريم بوزيتيف على المجال واحد بلس لانفيني الوغ اف الي كرواسونت. شفنا الليميت في زيرو بلس عطاتنا بلس لانفيني، هادوك اللي قلت لكم خاصنا نعقلو اليوم. ديما كتعمر الجدول. الليميت في بلس لانفيني شحال عطاتنا؟ بلس لانفيني. خاصني اف ديال واحد نكتبها هنا، اف ديال واحد نحسبها هنا، اف ديال واحد، اف ديال واحد يعني هي واحد ناقص الان ديال واحد. الان ديال واحد هي زيرو، واحد ناقص زيرو سي واحد. إذا صورة اف ديال واحد سي. كتلاحظوا بأن واحد هي عبارة عن ماذا؟ واحد عبارة عن قيمة دنوية، سي اون فالور مينيمال، سي ان اكستريم فالور مينيمال دو اف. Sur quoi? Sur l'intervalle 0 plus même, sur l'ensemble des définitions. إذا هذا هو جدول التغيرات. كنظن جدول التغيرات وهاد لي سامبطوط وهاد المقاربات اللي درنا هنا ممكن نرسم الدالة ديالتي. إذا شنو غادي نديرو هنا؟
ممكن نرسم بلا ما نمسح، بلا ما نمسح داك الشيء. غنرسم دابا الداله اون تراس، لا تراس. اذا اكس توجور اكس y 0 1 2 3 1 2 3. النصيحه اللي غادي ننصحكم دائما ديروا لي غرادياسيون ديالكم، ديما ديروا لي زاكس اكس y، هادو راه عليهم 0.25 في النورماليزي، في النورمال في ليكزامان نورمال راه عليهم 0.25. لي فلاش لو غرادياسيون لو سونتر او، اغلبيه التلميذ كيقول لك بلا ما نديرهم كيدير غوبير خاوي. انت خاوي حتى المصحح كيعطيك زيرو في هذاك لو غوبير 0.25 كيحيدها لك. رد البال، الله يرضي عليك ما رد البال. اذا هنا كنرسم لو غوبير ديالي. النصيحه الثانيه فين كتنعدم اف بريم، فين كتنعدم اف بريم، هي اف بريم كتنعدم في واحد. يعني هاد النقطه اللي عندها الافصول واحد والارتوب واحد كاين مماس افقي، مماس افقي. فهاد النقطه اللي عندها واحد هادو ما اللي تبدا بهم، هادي باش تبدا. الا بغيتي ترسم ديسان صحيح هادو باش تبدا، هما باش تبدا. اف بريم فين كتنعدم؟ اف بريم كتنعدم في النقطه هاي كتنعدم، هاي اف بريم كتساوي زيرو فين؟ في النقطه اللي عندها الافصول واحد والصوره شحال؟ واحد. يعني في هاد النقطه هادي كاين مماس افقي. اذا انا نمشي ندير هاد النقطه اللي عندها واحد هاي النقطه. اذا هادي هي النقطه، انا ندير مماس افقي، هاهو مماس. شي مماس افقي كي درتو في النقطه ديال الافصول واحد والارتوب واحد، هاد النقطه هادي كاين مماس افقي، مماس ندير خط من هنا وخط من هنا وندير مماس. كاين واحد مماس تما، مماس يتماس مع السي دو اف. هادي اول شيء. ثاني شيء نرسم المستقيمات، المقاربات. شنو المقارب الاولاني؟ سي دو اف ادمي نصوبو بالصفر. سي دو اف ادمي اسيمبتوت كيداير فيرتيكال، عنده واحد المقارب عمودي. شكون هو اكس كتساوي زيرو. فين هي اكس كتساوي زيرو؟ هي دي زيرو. ها هو المقارب العمودي، والو عمودي، راه مقارب عمودي كيقولوا لنا باللغه العربيه عمودي. ها هو المقارب العمودي. اذا هذا مقارب، ها المقارب العمودي الاولاني. المقارب العمودي الثاني ما عندوش مقارب، عنده فرع شرجاني يمشي معاه، فرع شرجاني. حيت فرق ما بين مقارب السي دو اف كيبقى غادي لاصق في المقارب، غادي معاه لاصق معاه، هذا مقارب اسامبتوت. هادشي علاش تسمى مقارب. السي دو اف كيبقى يقرب ليه بزاف. فرع شرجاني كيبقى غادي مع المستقيم، ولا غادي مع داك اللي مع الفرع الشرجاني، ولكن غادي وكيبعد عليه بشويه، غادي وكيبعد عليه بشويه بحال متوازيين. هذا هو الفرق ما بين اسامبتوت وبرونش بارابوليك. اذا دابا هنا برونش بارابوليك شنو لا ديريكت بجوار بلس لانفيني، غنرسموه بجوار بلس لانفيني. شنو المعادله ديالته؟ إيكغيك لا ديريكسيون ديالو، الاتجاه اللي غادي يمشي معاه هو إيكغيك تساوي إكس. غنرسم مستقيم إيكغيك تساوي إكس. باش نرسم مستقيم إيكغيك تساوي إكس رسمات مستقيم جوج نقط. نعطي أنا إكس ونلقى إيكغيك. إلا عطيتي إكس كتساوي زيرو، إيكغيك شحال تساوي؟ حتى هي زيرو. إذا غادي يدوز هذا المستقيم يدوز من النقطة اللي عندها زيرو زيرو، يدوز من هاد النقطة. نعطي إكس كتساوي جوج، إكس كتساوي جوج، إيكغيك شحال تكون كتساوي؟ حتى هي جوج. إذا غادي يدوز من النقطة اللي عندها جوج. إذا هي جوج. أنا ندوز المستقيم، ها المستقيم ديالي، ها مستقيم آخر. صافي متفقين؟ هذا مقارب عمودي وهذا فرع شرجاني. ما معنى فرع شرجاني؟ غادي يمشي معاه، غادي يمشي معاه. دابا ممكن نرسم السي دو اف ديالي. شنو غادي يدير؟ غادي ينزل من الفوق من البلوس لانفيني، حيت من هنا كيعطيك الطابلة فارياسيون اللي كيعطيك كلشي. السي دو اف اش غادي يدير؟ ينزل من البلوس لانفيني حتى لياش، ها هو نازل حتى لياش، حتى لهاد النقطة، حتى النقطة ديال الأفصول واحد والصورة واحد، حتى لديك النقطة اللي فيها مماس. ها هو غادي ينزل. منين ينزل؟ ينزل من بلوس لانفيني، ينزل من الفوق، ولكن ينزل مع من؟ ينزل مع المقارب. كاين واحد المقارب، شكون هو المقارب؟ المقارب هو هذا اللي بالصفر. ها هو نازل، ها هو جاي من بلوس لانفيني. ينزل حتى لهاد النقطة اللي عندها واحد، حتى النقطة اللي عندها واحد. وغادي باش تعاون راسك في الرسم، ها هي النقطة اللي واحد. هنا قلنا راه كاين مماس. ها هو السي دو اف داير، السي دو اف
نازل من بلوس لانفيني مع المقارب، نازل حتى هاد النقطة واحد اللي قلت لكم عندهم هاد النقطة واحد اللي فيها مماس. ممكن انك انت باش ما تدورش راسك هاد النقطة يمكن كتساوي زيرو هنا، دير هنا رسم واحد الفلاش ديالك بحال كتنبه راسك، كتقول مع راسك من مشينا نرسم السي بي اف عندنا كنسى هذا المماس هذا. مماس فين؟ في النقطة ديال الافصول واحد والصورة واحد هي اللي درنا تما. شنو غادي يدير دابا؟ يطلع يجي مع النقطة فين كاين مماس وغادي يطلع. ها هو طالع، ها هو مماس، ها هو التماس. واش غادي يمشي لاصق مع هذا ماشي مقارب، هذا غير فرع شرجمي، يبقى غادي وكيبعد عليه، غادي معاه وكيبعد عليه. شي كي غادي وكيبعد عليه حيت ماشي مقارب، ما كيقربش ليه، غادي وكيبعد عليه شي شويه بشويه كيبان بحال متوازي. اذا هذا هو السي دو اف بالنسبه لي. اذا هذا كان مثال بسيط خدينا فيه غير المهارات، صافي غير المهارات حتى ديال البدايه. بروشان فيديو ان شاء الله غادي نكملوا في النهايات، باقي لنا جوج نهايات ونديروا لا ديريفاسيون حتى هي ديال اللوغاريتم النيبيري، بعد بشويه ندوزو دي زيكزامبل اللي هما كومبليكي شويه صافي. اذا جيسبر يكون هادشي مفهوم، عاودوا التمرين، ديما عاودوا التمارين، ديما عاودوا. اوكي، بون شونس.